ويديك ابو جبنه.
اصور لتالا راح تاخذني هسه انا بصور الاساس مال حلو. احنا بدنا نقيم هذا هيك. احسن. ساعة نصور اسود احنا. شيل الاسود. استنى هسه صورت مكان بس لو قلبتوا على الشقة الثانية تبين. كيف يعني؟ لا بس الجلدة هاي بيضة. حلوة هاي اللون. هاي سبع عم تبعثي اول باول بشوف. عم نبقى ايش احنا هذا عم تبعثي اول باول بشوف. ما انا بدي اصور لك كل المقاطع هاي. غريبة بيضة الصورة. ايش هو؟ عم نسينا جزرة وكلها. عم تسوي شيء من نسينا جزرة. بالله كل هين هذول صورتوهن ابعثوا لي اياهم. كم كثير. يلا